ها. قوم، اريد احكي وياك. شنو؟ شو قوم. يا ساتر. اقول لك. ها. انا بالحلم تعاركت انا وابوك كلش غدينا وانت قاعد يمي. وش قال لك؟ قال لك سجادة تروح ويا امك لو تظل عندي. شنو يعني صار يعني؟ اي طلقنا؟ ايه. ايش قال لك هو؟ عند من تظل؟ انت ايش قلت له؟ قلت له. قلت له ابوي يظل وياك. ايه. شلون تختار ابوك؟ شو هاي تربيتي، هاي انا طول عمري كله اربي تروح ويا ابوك. شو غير حلم؟ شا حلم يعني هذا انا تروالي هسه صدق. شنو تراولي؟ يعني هسه ابوك سواها صدق وطلقني. انت ويا من تروح؟ يعني ان شاء الله تصير يعني اختار إيه؟ ابوي. اي كان مو اقول لك؟ كان مو اقول لك؟ انت ولك مو مال تعيش ويا ابوك، تعيش بالشوارع بالدروب، مو مال تعيش. تقول لا تظل انت تتجاوزين. خوش تختار ابوك. إيه. بس انا راح اقدم عليكم دعوه. دعوه شنو؟ انت حتى المهر مالتك منطيك اياه. اي شو طيتني؟ شو طاني ابوك؟ إيه. هن 500,000 هسه بفلوسكم. إيه، شو كان المهر طاني؟ ايش قد؟ الغايب. هو 500. 500,000 هي. إيه. طاش.